السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا جماعة؟ يا رب الجميع يكون بخير. النهاردة إن شاء الله هنتجول في القرية ديت، ونمشي في الشوارع ونشوف البيوت ونشوف القرية الإيطالية شكلها إيه. توكلنا على الله. الهدوء مسيطر على القرية علشان النهاردة الحد أجازة. القرية دي يا جماعة اسمها ريفالتا بورمدا. كنا احنا عملنا عنها فيديو قبل كده، وده الجزء التاني منه. هنا طبعا يا جماعة الخصوصية كنا احنا ذكرناها في الفيديو السابق. كل بيت هتلاقي حواليه سور كده وليه بوابة وخصوصية. أسيبكم مع بعض اللقطات لهذه المناظر الجميلة. إن شاء الله يا جماعة في المستقبل هنبتدي ننوع في الفيديوهات. هنا يا جماعة طبعا زي ما ذكرنا من قبل، كل القرى في إيطاليا هتلاقيها مبنية كده وسط الجبال فوق الجبال. اسمعوا يا جماعة صوت العصافير والطبيعة. الجو النهارده كان ما شاء الله جميل، وقلت فرصة أصور وأعمل لكم الفيديو دوت.
شكرا جزيلا على المشاهدة، ونلتقي في فيديو قادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.